السلام عليكم الحباب، كدايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كدايرين مع الصحة؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا ربي. انا اليوم بغيت نشارك معكم التقضيه ديالي ديال السوق. رمضان بعدا مبارك، دخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر يا ربي، وباش ما تمنيتو بشي رزيق. هنا الحباب جات 3 كيلو ديال الخيزو ما شاء الله، وقيلا 3 كيلو ونص حقا، ماشي 3 كيلو، انا قلت 3 كيلو نص باقي. هنا الزيتون اخوتي جات 50 ريال ديال الزيتون، باش ندير لا بغيت ندير شي بيتزا بحال هكانيه، لا بغيت نبيعها ولا شي حاجة. هنا الحباب جات القرعة، جات اللفت باش ندير كسكسو ان شاء الله قبل رمضان، قبل ما يجي رمضان. اللي درنا في رمضان مكاينش اللي ياكلو. هنا الحباب جبنا فلفله، هاد الفلفله راه شنو نقول لكم، راه حالتها عرفتي، ولا وقفتي عليها تقولي والله ما نديها. واني بقيت كنقلب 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 تجبد ديك الفلفله، قلب معايا واحد الراجل هو اللي يقلب معايا تجبد هاد الفلفله مزيانه. جبت ديك الفلفله دايرة 10 دراهم، هاد الفلفله انا جبت 80، حيت ماشي شي فلفله نيت، ولكن هي قلبنا في ديك الفلفله مضرة لقينا شي فلفله زوينة. ايوا هنا الحباب راه كاين الليمون، جبت شي 3 كيلو حقا ونص ليمون رقيق، واش 3 كيلو ونص، 3 كيلو ونص ديال الليمون 80 ريال داير، واخا رقيق زوين. ايوا هنا نتوما جبنا اللصاقه فكرتوني فين نشوفها، جبنا اللصاقه. قولوا لي الحباب واش هذه غتشد ليا الفار ولا ما غتشدش ليا الفار؟ راني درت فيها الخبز، واش تشد ليا الفار ولا ما تشدش ليا الفار؟ راه جبتها 260 ومن الاحسن ليا اللصاق، حيت الدواء ما يليقش ليا معنا، عندي الدراري ما يليقش ليا الدواء. هانتوما ترى حمقني الفار، مرضني في صحتي وحق الله العظيم. قال لي راه بقى عندك يقدر يولد في الدار ولا شي حاجة. وهنا قال لي ديري فرماج ولا خبز ولا شي حاجة. انا غندير الخبز في الزيت، ياكم غندير الخبز في الزيت وغادي نشدو نوريه لكم. قول لي واش نوريه لكم بغيتي تشوفوه. هنا الحباب جات كيلو ديال المطيش، كيلو ونص، كان بيض الريا، كنت قلت لي كيلو ولكن ما كيلو فيه والو. هنا الحباب درجت البنان، كيلو ونص ديال البنان. الليمون هاو فينا تبارك الله على مزينته صراحة حلو، خرقيق حلو، وهو اللي عجبني هذاك غليظ، كذا كيكون بحال احمر من الداخل، اللي تيبان لكم فيه الحمر والخضر، كيبان راه حامض هذاك من الداخل، باين الليمون اللي حامض. هذا لا، هذا تبارك الله زوين. انا ما تناكل كاع، الله ما تناكل معاهم الدراري، ما كنتساليش اصلا فين نلقى ليمونه ولا نتسالي فين نجلس باش ناكل الحباب، والله ما نتسالي. هنا اللحم تاع بيبي ما كنتساليش، يلا انا والله ما تنهز شي ليمونه من تما، ما كنساليش باش نريح وناكل ولا شي، وتقول الماكلتي والله ما تناكل في خاطري. ايوا الحمد لله الحباب. هنايا جات الربيع، جات القزبر، جات كرافس، غنقردهم ونديرهم غنديرهم نخلطهم مع الحمص، تشد الحمص مرطب، نخلطو مع الكرافس مع كل شيء. هنا الحباب هاد الخبزات، 4 الخبزات لقيتهم عند واحد مول الخبز كيبيعهم، شوية قاصحين ماشي بزاف، كاينين شي قاصحين من الجناب شوية ماشي بزاف، كاين زوينين. باع ليا 5 الخبزات و5 دراهم. قلت يا راه نمشي ندوزو بهم على المرقه ديال السوق. ايوا صافي. ايوا هنايا فين غادي نستف الخضرة ديالي في الثلاجة ان شاء الله. غادي ندير فلفله في هاد الشبكة، ولكن غادي نخويها في داك سميتو بالي غنديرها في ماشي في الشبكة، ما خلاش الشبكة، ما عندي انا ثلاجه صغيرة، ما عنديش ثلاجه كبيرة، ما تهش ليا بزاف. غنديرها في ديك الطاوه ديك لتحت، غندير فيها بطاطا وغندير فيها فلفله. خيزو غادي نقسمو هنايا حيت الميكا تشرقت، حيت الخيزو كيخلي الميكا تخليه زوين تخليه جديد، ما تيخسر حتى شي حاجة. الخيزو خيجلس تما شهر ما تخسر حتى شي حاجة، ما خطا لا نبت واحد شوية صافي، اما ما يلوا ولا شي حاجة ولا خسر ولا خماج ولا ونقول. هنايا راه بنتي كتكتب حدايا وكتنبرطاني، تنوض تقول لي باش تقول لي كتفضي ليا التليفون. هنا الحباب مطيشه السوري جاي في درناها باش نديروها في الفريغو ان شاء الله باذن الله. رمضان جاب لينا واحد الراجل من العائلة. صافي حباب ها نتوما. هنايا غادي نخوي عليه الماء، بحد الماء كاين كنتسابقوا مع الماء، والله الا كنتسابقوا مع الماء. محد الماء كاين غادي نغسل داكشي اليوم، والله الا 3 ايام والماء راخي مع كي داير. ايوا درت هويت خير. هنا غادي نطحنوها الحباب، غادي نطحنو، ما ندري الا ما حتى حاجة، نطحنوها هكاك. هانتوما هاشوار، ما قال هاشوار تسميتها هاشوار. طحن بنادم طحنو. هنا مريقه ديالنا طابت، قلت لي مرديطه تشرب. السلام عليكم متابعيني، كدايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ صباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح الرباح. راني فقت دابا. صباح واحد الشتيوه كتسمعوا ما شاء الله، واحد الشتيوه غير زويناتها، الله يعطيها لينا على قد نفع يا ربي حبيب. والله الا قلبي تفاجئ ملي شفت الشتا، قلبي تفاجئ اخوتي، الا قلبي تفاجئ الحمد لله. هاد الشتيوه مزوينات ما شاء الله، يسر الامور يا ربي. راه ما دير اي شوف هنا وين صبت قويصه زياد مسكين صباح مريض. دابا غنمشي نجيب ليه الدويله، رقيت ال pharmacie الحين راه الصباح هذا غنشوف كاع ال pharmacie الحين ولا ما نلقاش. غنمشي نجيب ليه دابا الدواء الحباب قويبات مسكين السخانه، الله يحفظ ربي يحفظو صافي. بقيت طالع عليه مسكين السخانه بزاف، درت ليه خلف رجليه في تقاشر ودرت ليه مازال على الله. ماشي شتيوه قلت لكم ما شاء الله الحباب. شتيه شتيه ويلي كتصب البارح حيت الشرجم مسدود، انا ما كنسد الشرجم كيسمع والو. عطاتني شي حكه في راسي الحباب، قشرة ما الا قتلات. كنت بعدا في هاد الزيف يا خطاي، كنت في هاد الزيف هانتوما لبست بيجامه خوتي سخونة برد. نحن منتي نشوف شوف واش ولا شوية باقي صغير واقيلا. نديه معايا واش ندير ليه؟ الله شو حيدت لي حوايج وخليت ليها الشوربة تتقاشر. بنتي يا خيتي، هادي يا بنتي، هادي يا بنتي، انا هادي يا بنتي ونوارتي. نيني نيني حنا نيني كبيده نيني. جا الزهايمر كرة ضربتو شي جن ما جاب هاد الليل. هو طالع وقلت لك يطلق لك معاه من الليل ما رقد. هاي اسمعها ويلي وجهو حق والو ما روح. ايوا هنا الحباب راني غادي نرمي كتكسو ان شاء الله، نرمي كتكسو اليوم الجمعة ان شاء الله. الله يستر الامور يا ربي في هذا النهار المبارك، الله يجعل ربي فاجئ علينا وعليكم وهاد الايام هاد العواشر يا ربي الحبيب، ودخل علينا رمضان بشي فرحه وربي فاجئ علينا يا ربي. والله الا مقلقة والله العظيم الحباب، كنقي كسو مقلقة بزاف، ولدي مريض شوية والماكينه ديالي حصبنات فيها امي وتحرقات لينا، ما عرفتش علاش تحرقات. دابا امي كتصبن في الحوايج شوية، امي كتقول لي تعالي راه الماكينة مابقاش كدور، تعالي نشف مابقاش كيدور، نشف دابا كيدور ولكن ما كينشفش، الماكينة مابقاش كدور. كنشم ديك الريحة كتخرج حتى لبرا ديال الحرق خانزه، زعما تقدر تكون تحرقت. عافاكم جاوبوني الله يسهل عليكم، واش تقدر تصاوب الا تحرقت، واش تقدر تصاوب ولا الله يرحم لكم الوالدين اخوتي. وخلوه معاكم واحد دعيوه لولدي مسكين، عرفتي البارح والله ما نعست ما شفتو اخوتي، راه كطلع عليه والبارح سخانه، والبارح اخوتي الليل كامل من عز ما شافو باليه فيه الحلاقة. مرة ما عرفتش اخوتي ملي كيكون عندكم ملي كيكون شي تربيه ما تتعرفيش المشكل ديالي ما ديتها للطبيب، ولكن انا 100% عنده الحلاقة حيتاش كيقدش يشد السكاته، ما كيقدش يرضع وكيبان الرضاعة وما تيبقى يسرط الريق ديالو بزاف، تيبقى يسرط الريق ديالو. وتا البارح نط ودرت ليه الحامض، شربت ليه بزز تيبكي، شربت ليه الحامض، شربت ليه حشيش العسل بزز، عاد حط راسو الارض ونعس شوية. عاد كنا بينوض في الليل، عرفتي من نط الصباح بغيت ندي بنتي للمدرسة، عرفتي نط لعند رجلين ولادي ونعست عاوتاني. حق الله العظيم مع ظهر الله خوتي خدامه ومع الشقا وراكم عارفين، الله يحسن العوام. تنوضي مع الصباح يلاه تطيبي داكشي، ترزيق تساقي مع ولادك، خاصك ديري الفطور وديري الغدا، تخرجي تلقيهم فاطرين وغاديين ومبدلين وملبسين، عرفتي راسي وسامحه فيه والله. الحمد لله الحباب هادشي اللي كاين، الله يسر ليا وليكم جميع المسلمين يا ربي. نتمنى منكم ما تنساوش ليا like وحركه لا ماشي حركة explore، partage و abonner، الله يسهل عليكم. Abonner كتبقى فضلا وليس امرا، نوركم على داك الاشعار باش يوصلكم كل جديد. واهم حاجة عندي هو تعليقاتكم ولايكاتكم، الله يحفظكم ليا ويسهل عليكم. المهم الحباب هنايا راه الا بغيتو توصلوا، بغيتو الفيديو ديالي يوصلكم خاصكم ديروا abonner. هنايا الحباب راني بنغسل بندير البزار، ما كاينش البزار بغيت ندير البزار. هنا درت البصله ودرت اللحيمات، هذاك اللحم اللي وريتكم هذاك راه جبتو ب400 ريال و50. هذاك راه اللحم ديال الغلم، قالت لي امي كره ديال شي نعجة، ديال شي نعجة شارفه. هذاك راه 450 جنيه. قلت لهم نبنوا شوية كسكسو، نبنوا نديرها البنه، ومثلا اللحم بقيت بديت تقربي ليه الفلوس من ناقص من تجيبي داك اللحم، وتكون عندك نيت فلوس. ودي ما بقى لحم وحق الله العظيم، الحمد لله. هنا خوتي البزار غادي نطحنو ان شاء الله، صيفط لي واحد السيدة من العائلة عطيها ليا. غنطحنو ان شاء الله هاد البزار، ايوا وغادي نرجع معاكم. ولكن طحنت فيه تعييت وما باش يطحن ليا، قلت انا خليه تا تتغربلو امي، تغربلو وديرو في قرعه. قلت لي واش غنغربل فيه، واش انا غنغربلو؟ هناك الصور ديال الروا، وهنا غادي نقطع اخوتي اللفت ان شاء الله، خضرا على الزينات تبارك الله. ولكن باش خيبتها درت داك مطيشه كثرتها، ما تشمني كثرتها، حمرت ليا خضرا، ما خلاتش البنه ديال هي كسكسو. كسكسو صراحة جا زوين، غير هو ما خلاش ليا ديك البنه ديال الكسكسو، حمضت مش بحال حمضت ديك الحموضة ديالو، غلبات على مطيشه، غلبات على كسكسو. ومن الاحسن ما تشرتوريش، ما تكثروش فيها بزاف. ايوا صافي انا خويت الخضرة تمايا، خيزو تاني من الزينات، وتا هو خيزو رجلو ديال الورقة وقع من الزيت ديال العصير. هنا راه زيدو دوك خيزوات الغلاضات، وملي هزيتهم باش ندير في كسكسو، حيت كسكسو كيباش خيزو غليظ باش يهز الطياب، اما رقيق راه دغيا يطيب يذوب كاع ما تلقيه فيه في كسكسو. او كسكسو راه انا كنفزقو، انا ما شاركتوش معاكم، كنفزقو باش كيجي زوين صراحة. الطريقة معتمدة عليها، كيجي ساهل، واخا تكوني عمرك ما صوبتي كسكسو كتجيك زوينة الطريقة صراحة، بعدا انا كنرتاح فيها. وهنا المريقه ديالنا على مزيان تبارك الله، كنوريها لكم، نقول لكم ها انتم مريقتنا بخضره ديالنا مخلطه. هنا ديك ال prise ديال الضو والله الا خفت منه يضربني الضو. هنا بقات واحد البصله غادي نلوحها حتى هي. ايوا هنا غادي نغسل هذيك سميتو لحتها هذاك القفار ديال الكوكوت ديال البرمة تاع الكوكوت. هنايا غادي نشد كسكسو، راه باقي عندي نصاص اخويا النص، مع جاي عندي خويا بيصاوب ليا التلفازه. كاين معايا خويا تاني، كاين عبد الجليل، كاين امي، خصني نكثر يلا يقدنا. وهنا ضروري ما نرشو بالزيت، وندخل معاه الزيت مزيان بحال هكا باش ما يتكربتش ليا في الاخر ويجي رطب، باش مني نحلو نلقى رطب دغيا يتحل ليا وما يلقاش لاصق على القصري بالماء. هنا صافي غنخوي عليه الماء، نتوما هو الرف الاول تاع الماء والرف الثاني تاع الماء عامر، نرشو مزيان تيفوتو الماء، ها نرشو مزيان تيفوتو الماء. صافي هنا ساليت دابا ها كسكسو ديالي. الله يسهل عليكم اخوتي، وشكرا لكم بزاف، الله يعطيكم الخير. هنا داك الماء راه سخنته ورميته على كسكسو. ودعيو معايا اخوتي وليدي يتشافى ليا، والله ما عرفتش ندير الطبيب ولا ندير ال pharmacien. قالت لي امي دير ال pharmacien، ندير ال pharmacien اخوتي. مع شحال من حاجة اخوتي، جاني مع رمضان وجاني مع الماكينة خسرت، خصها تصاوب. يا ربي تفاجئها وحق الله العظيم. الحمد لله على كل حال. كيجيك شي حاجة. انا البطبوط ديالي شتوه، شو البطبوط مزيناتو. ايوا هنا خوتي راني مشيت بعت، ترزقت الله على وليداتي، وجدت صراحة شاطر ليا 6 المسمنات، على حساب جوج. جات بنتي كتبكي عليهم هي وعبد الجليل، قال لك ويلا عطيني ناكلو دار نرجع. جاو عندي تما السوق، كان جدي جليل بيحيد خويا بيحيد واحد الدرس، والساعة ما حيدوا الماء والو، قال لي راه كان واحد الحيمه تما راه ما كاين لا درس لا والو. ايوا صافي، وانا نتلاقى مع واحد السيدة متتبعه ديالي ساكنة حدايا، ماشي ساكنة حدايا بالضبط، بعيدة واحد شوية، ماشي عارفه انا هي ساكنة قريبه ليها ولكن بعيدة واحد شوية ماشي بزاف، في الطريق ديالي من عنجيه. عيطت ليا قالت لي جيب ديك مربعه الملويات انا نتقدى من عندك واجي. ايوا صافي جيت عندها، قالت لي واش بغيتي مطيشه السوري؟ قلت لها مرحبا يلا يا ودي ما كرهتهاش. ايوا عطاتني واحد مطيشه مزينات اخوتي مرمله، دابا نوريها لكم الزينات تبارك الله. ايوا عطاتني هاد البيجامات، البيجامه صيفية علام زويناتها. هادو هما البيجامات اللي خارجين دابا نيت. على مزيناتهم والله العظيم شحال زوينة وعجباتني بزاف صراحة. صافي الحباب، هنايا غادي نقطع هاد السندويش. شحال ملصقين عليها يا اختي وشحال مصاوبين عليها، ولكن عرفتي كرتونة كتخليها مزيانه ما تتخمجهاش، تتخليها زوينة. عرفتي مرمله تبارك الله مزيناتها. هانتوما نقسم مع خويا شوية، هانتوما الزينات تبارك الله مرمله. قلت لهم كتبان من زيادة الشكل ديالها ما كرهش لي ياكلها. قالت لي امي مساعدات لي دار الخير، والله الا مساعدات لي دار الخير، الله يسهل عليها. ايوا هادشي اللي كاين الحباب، الله ييسر امور ليا وليكم جميع المسلمين. لا في امنيتو شي حاجة الله يحقق عليه في هاد العواشر، اللي باغي يوصل شي حاجة الله يوصلها ليه في هاد العواشر. ودعيو معايا حتى انا ربي يقويني، وانا باقا حتى انا بشوية بشوية باديه داك المشروع ديالي البسيط، باقا خاصني طويبله، خاصني شحال من حاجة خوتي. كنمشي نحطها في الارض، قالت لي امي كاع ما كتباني، كندير هاد اللاطه نحطها في الارض في واحد الطويبله صغيرة، الطويبله ترسل ليا على رجلها. ديو معايا الله يحفظكم الحباب، الله يسر لكم امور، الله يخليكم صحاحتكم ويترزق على وليدات اخوتي، الله يسهل عليكم. دعيو معايا الله يفاجئ عليكم، ورزق حلال صعيب بزاف، ولكن ان شاء الله هادشي كنديرو بالحب، والله ان شاء الله يسر امور. زعما ماشي كندير بز منو شي حاجة، بنترزق على وليداتي، باغا ندخل رزق وليداتي حلال. نتمنى منكم اخوتي ديروا لي like وديروا لي partage اصدقاء ديالكم كاملين، وكنحبكم بزاف بزاف حق الله العظيم. نهار ما كنحطش فيديو معاكم تبقى النقص عندي بزاف، بحال خاصني شي حاجة والله. يا رب سلامه عليكم، دوزوا بخير، الله يحفظكم ليا، و I love you too.